ما يصنعه الشعر فينا أيها العرب ما دام قد مات في أرواحنا الغضب وأين منا يد التاريخ توقظنا فربما القوم ناموا بعدما تعبوا وأي سيف نضوناه لنكبتنا حتى ولو كان سيفا أصله لعب يا أمة الشجب والتنديد ما صنعت فينا بطولات من دانوا ومن شجبوا عجبت من حالنا والدهر يسألني أهؤلاء هم الأخيار والنجب وأين ما كان من أحلام وحدتنا وما مضغناه حتى ملت الخطب أراه حلما يناديني وأتبعه لمع السراب ويمضي حين أقترب ليل البطولات ما هذه مآثرنا ولا الذي منه كانت تعجب الشهب قد سيم خسفا حمانا بعد عزتنا وحكما السيف فينا من له أرب أدمى فؤادي ما يجري بساحتنا ونحن لما نزل للسلم نرتقب كأن تلك الدماء الطاهرات رأت زيف السلام وبان الوهم والكذب يا واهبا لليالي الحزن لوعتها خذ من فؤادي بعضا للذي يجب ومن لهيب بصدري فاتق عبسا فليل أوجاعنا في طوله عجب هم يقصدون به استسلام أمتنا باسم السلام الذي صاغوه أو كتبوا وزادهم طمعا وقد غلبوا فالانقسام بلاء زاد فرقتنا كأنما لم يعد ما بيننا نسب ولو صدقنا عقدناها بثانية في قيمة حيث لا ألقاب أو رتب يا وجه أمتي الغالي وسحنتها حتى متى بدخان الظل تحتجب قالوا يغرد دون السرب وانتقدوا يكفي بأني أنا الغريب